السلام عليكم المتبعين ديالي الزوينين، كراكم دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير، اموركم مزيانه؟ اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عدد خلقه ورضا نفسه زينة عرشه ومداد كلماته. المتبعات ديالي الزوينات شكرا لكم، والمتابعين ديالي الزوينين شكرا لكم بزاف. كنشكركم من قلبي وكندعي معاكم ومع وليداتكم بالشفاء والصحيحه والسلامة، ولهلي يوريكم باس في وليداتكم. وشكرا كاع من دعم مع وليدي بالدعاء، شكرا لكم بزاف، وشكرا للتفاهم ديالكم، وشكرا للتسامح ديالكم، وشكرا كاع البنات اللي ما خدوش في قلبهم ودخلوا عندي ودعوا لي مع وليدي بالشفاء. وها اختكم ان شاء الله ترجع معكم بالفيديوهات، وترجع معكم بالمشاهدة، وترجع معكم بالدعم ديالها ليكم من قلبها وبكل ثقة ان شاء الله. ومرحبا بكم ان شاء الله، ونتمنى هذا الفيديو يلقاكم على خير وبخير. وهنا البنات من بعد ما ولا وليدي لاباس، انتم كتشوفوا راه هنا كنت كنهضر معاه وكان كيقول لكم ديروا الماما like، وكنا كنضحكوا، وتشهى ليا بيتزا وجبتها ليا البنات للدار. صافي جبتها à emporter معايا وجبت ليهم هكا كانت مناضه وكلوها في الدار. عرفتي الوليدات الصغار ملي كينوضوا من شي مرضى مساكن تينوضوا تيبغوا تيعودوا تيتشهاو، وكاع اللي تشهى خصك تجيبيها ليه. تشهى بيتزا وتشهى مناضه، خديتها ليهم. وهنا البنات تشهى ليا تاني، قال لك ماما بغيت الدجاج في الفران وبغيت الفريت. هنا غنصايب ليه واحد الدجاج ان شاء الله معاكم في الفران دابا مع الفريت. وقبل البنات وريتكم هاد الحمص كنرطب هكا بالكثرة، توحشنا الحريره حامضه بغينا نديروها ان شاء الله، ولكن انا كنرطبو بالكثرة حيت كنديرو في الكرعين، كنطيب به الكرعين. ملي كنبغي نصب الكرعين هكا لا الكرعين الغلمي ولا ديال البقري، كنكون محتاجه الحمص كنلقاه في الثلاجة. هنا نقسمو في البلاستيكات ونديرو في الفريغو. وهاد الديكور ديال الاناناس كيعجبني البنات، ملي كنجيب شي اناناس هكا كنحيد هذاك الرويس وكنديرو في الكاس، كنعمر عليه بالماء وكنخليه ديكور حدايا كنستمتع به مده ديال سيمانه حتى كنشوفو يبس وما بقاش فيه هكا صافي الديكور، عاد كنحيدو. كتعجبني هذيك الاناناسه، داكشي اش وريتها لكم. هنا صافي جبت واحد الدجاجة اللي غادي نصايبها لولادي دابا الغدا. غنشارك معكم هاد الغديوه ان شاء الله، نتمنى تعجبكم. اللي هو تشهى ولدي قال لك بغيت الدجاجة ماما في الفران، وبغيت الدجاجة وبغيته مع الفريت. وصافي البنات هاد الدجاجة راه بالزربه كتوجد. من بعد ما غسلت الدجاجة وقديتها، هنا طحنت قبيطه ديال القزبر ومعدنوس، ومع تقريبا واحد 5 ديال النيوف ديال الثومه. وصافي غندير العطريه اللي فيها السكينجبير والحرقوم والابزار، واحد رويس ديال المروزيه ديال الدجاج. صافي هادي الشيء اللي كندير، قبيطه الملحة. ولا بغيتو ديروا الهريسه والحامض مصير، كتديروا داك اللب ديال الحامض مصير طحنوه مع القزبر ومعدنوس. انا ما كنديروش على حساب راجلي دا كضروا المعدة، وما كنديرش الهريسه الا كانت عندي المناسبة ولا كنت غنطيب الدجاج بزاف، ولا اما في هكا في الطياب العادي راه ما كنديرهمش. وانتم الا بغيتو ديروا الحامض مصير غديروا اللب ديالو طحنوه مع القزبر ومعدنوس، وكديري معلقه ديال الهريسه صافي، وكديري كلشي في الشرموله بحال هكا. الشرموله البنات اللي هي زوينة فيها راه هي الثومه، وتكون هكا القزبر ومعدنوس طري طحنيهم وصافي. هادشي اللي زوين واللي قامه صافي. ماشي الاخر اللي بغيتي تزيدي السمن، بحال السمن بحال الهريسه بحال هكا الهريسه والسمن والحامض تزيديهم. ولكن الحامض البنات زوين كيجمع الدجاج وانا غاسلاه بالحامض، ولكن ما غاديش نستعمل فيه الحامض في la sauce. وهادو كتزيديهم ضروري الا كان عندك المناسبة، ضروري خصك تزيديهم مع الدجاج باش يعطي ديك الدجاج ديك البنه اكثر. ولكن التشرميله البنات ديال الدجاج فاش كيعطي الدجاج المذاق، خاصك ضروري تبقاي تشرقي هكا في الصدر وتدخلي لقامه، دخلي لقامه ما بين الجلدة والصدر، وهكا بين دوك الفخيضات ديال الدجاجة، وتعومي الدجاجة مزيان في ديك الثومه وفي ديك اللقامه وفي ديك القزبر ومعدنوس، دخلي ليها العطريه لداخل باش كتجي لذيذة، باش كيطيب الدجاج ويجي لك لذيذ وبنين. وصافي. نتوما موالين الخير، راكم كلشي تبارك الله تعرفوا تصيبوا الدجاج وتعرفوا تصيبوا كلشي، حنا غير المشاركة معاكم وصافي. توحشتكم البنات، والله الا توحشتكم، توحشت ندخل عندكم، توحشت نطلع عليكم. ولكن ان شاء الله من هنا للقدام غادي نطلع على خواتاتي، وغادي ندخل كاع اللي ما دخلتش عنده، وغادي ان شاء الله نبدا نشارك معكم الفيديوهات اللي هما كنحطهم. وكنحاول البنات ندير المونتاج على حساب كنسرع في الفيديو، كنكون مصوره فيه مثلا، كنكون مصوره ديك 14 دقيقة ولا 15 دقيقة، وكنجي البنات كنزيد نسرع الفيديو غير باش يجي لي الفيديو قصير، باش نحط فيديوهات قصار، ما كنفوتش 9 دقائق 8 دقائق، باش كنبغي المشاهدة كاملة. الله يجازيكم بالخير، ولا قدرتوا تعاونونا بال partage الله يرزقكم الخير ان شاء الله، فضلا منكم وليس امرا. هنا البنات تكيت الدجاجة بواحد الراس ديال الموس، ولا ديري شي قطيب هكا ديال مسمار ديال الشوا، وتقبيها من الصدير ديالها باش تدخل لها لقامه ويدخل لها الطياب. وخويت عليها ديك لقامه الباقي، شلل داك الاناء تا هو، خويت عليها داك لقامه. وهنا شعلت عليها البوطه الطيب باش نربح الوقت، انا عندي غير دجاجه وما نتعطلش ونربح الوقت في الطياب. غادي نقطع البصله هكا، نقطع طريفات وغادي نطحنها. وراه بالزربه البنات هاد الدجاج كتحصلوا على الغديوه بالزربه. نقطع البصله البنات هكا، واحد الكمية ديال البصل اللي هي فيها تقريبا 3 ديال البصلات ولا 4، وغادي نطحنهم ان شاء الله مع واحد الكويس تاع الماء، وغادي نزيدهم على الدجاجة. دابا ملي تقلى الدجاجة نزيد عليها البصل، غنزيد عليها البصل ونزيد عليها الزيتون مقطع، حيت غير دجاجه وحده دغيا غطيب. كنسقطرها نحيدها وكنخلي داك la sauce يعقد بشوي بشوي، ديك البصيله مع داك الزيتون يختروا يشربوا بشوي بشوي حتى كتبقى لي ديك العقدة او ديك التغميره زوينة. شوفوا ما شاء الله واحد المذاق، واحد الريحة طالعه منها. صافي هنا البنات غنزيد دابا الزيتون طريفات مقطع زعما، وغادي نخلي كلشي يطيب. ملي يطيب غنسقطر الدجاجة نحيدها ونخلي la sauce يتشرب معايا. شوفوا ما شاء الله الدجاجة طابت، انا ما عنديش مشكل تحلية من الرجلين ديالها، حيت هزيتها بالفرشات وتحلت، حيت اصلا انا غنقسمها ما دايرهاش بحال هكا المناسبات ولا شي حاجة. غندخلها للفران البنات، غندهنها بشوية الزبدة وندخلها تشوى في الفران. ما كنبغيش نقلي الدجاج في الزيت الا ما عنديش مناسبة، انا كنستعمل غير الفران. وهنا درت الفريت كيتقلى، الفريت بغاة ولدي، قالك ماما ديري لي الفريت، بغيت الفريت، قال لك الكيتشوب، وعرفتي كيتشهى مسكين من بعد المرضى كيبقى كيتشهى. صافي درت ليه الفريت هنا و la sauce هنا هو خليته كيعقد وكيختار. وصافي دخلت الدجاجة دابا الفران، درت لها شوية الزبدة، وانتم تبارك الله تشوات جات غزاله. كديري لها شوية الزبدة البنات وكتدخليها الفران بلا ما تقلي في الزيت، تتحمر تجي زوينة. حيدت واحد الربيع ديال الدجاجة اللي غنحطو العكوزتي نهبطوا ليها للدار لتحت، وصافي غداها مسكينه. وغادي نحط هنا الباقي لولادي. شوفوا la sauce جا غزاله غزاله بزربه، خفات زربنا البنات. وجدت معايا هاد تقريبا هاد الغديوه، راه كاع ما دات معايا ساعة المكانة وجدات. صافي غندير لهم الفريت هكا من الفوق. وصافي البنات هنايا حطينا الغديوه، وهذا هو كان la vidéo ديالنا اليوم. نتمنى يعجبكم ان شاء الله. ما تنسونيش من البصيمه ومن ال commentaire الزوين ديالكم ومن ال partage، فضلا وليس امرا، مع احبابكم واهلكم. وشكرا لكم اخواتاتي، والله يسول فيكم الخير، وان شاء الله مردودة لكم، و bisous عليكم كاملين.